السلام عليكم، عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير وفي احسن حال. ان شاء الله النهارده هنعمل مع بعض الرقاق الطري. وهيطلع معانا طري طري يعني. شايفين؟ هو طري جدا. وهنسويه ان شاء الله على فرن البوتاجاز لو احنا ما عندناش يعني فرن غاز او فرن بوتاجاز او كده. لو مش شغال كويس هنسويه عادي على فرن البوتاجاز. شايفين الطراوه؟ طري ولا مش طري؟ ومقاديره مظبوطه على الشعره يعني. قبل ما نبدأ الفيديو حط لايك واشتركوا في القناة لو انتوا لسه مش مشتركين. ويلا بينا نبدأ ونشوف احنا هنعمل ايه. ركزوا كويس بقى في الفيديو. مبدئيا انا هعمل النهارده ان شاء الله معاكم 2 كيلو دقيق. تمام. طبعا انا ببقى جايبه الدقيق بتاعي ونخلاه كويس. انا بستخدم النهارده ان شاء الله دقيق الاهرامات، هو كويس جدا والعرق بتاعه بيبقى حلو. تمام. بتعيري بالكوبايه العاديه او بتجيب الكيلو عادي اللي هو ايه، اللي بيبقى جاي من المحلات وكده. بس اهم حاجه نخليه كويس. محتاجه لكل كيلو دقيق معلقه صغيره ملح ومعلقه كبيره سكر بس. ده بالنسبه للمكونات الجافه. طبعا ما عندناش اي خميره ولا بيكنج باودر ولا اي حاجه خالص ولا اي ماده رافعه. محتاجه يكون عندي لبن رايب او زبادي. انا هحط زبادي النهارده معاكم. الزبادي انا عاملاه في البيت. بشوفوه على القناه هيعجبكم جدا. شايفين ما شاء الله متماسك ازاي. كمان هعجن بالشرش اللي بيبقى نازل من الجبنه، ميه الشرش. احط معلقه قشطه لكل كيلو. انت ممكن تستغني عن الخطوه دي تماما عادي، مش عندكيش قشطه ما تحطيش قشطه عادي، بس هي يعني بتخلي الطعم ايه والريحه حلوه شويه. طبعا دي الميه اللي هي بقول لكم شرش الجبنه. محتاجين ان احنا لكل كيلو دقيق ربع كوبايه سمنه. فاحنا هناخد الاتنين كيلو دول ايه نص كوبايه سمنه. استخدمي سمنه من الزيت لان الزيت بينشف الرقاق، بيخليه يطلع معاكي ناشف مش طري. فاستخدمي ايه سمنه افضل يعني. انا كده خلصت حطيت كل المكونات. تمام. العجن بقى يا جماعة، طبعا انت ما عندكيش عجان اعجني على ايدك. عادي سهل يعني مش بياخد وقت كتير ولا حاجة، بس طبعا العجان بيسهل اكتر. هنحط الكف بتاع العجان واقلب المكونات دي كلها مع بعضها. وطبعا المية على حسب ايه الكمية اللي عندك، وعلى حسب برضو نوع الدقيق. في دقيق بيقبل مية وفي دقيق ما بيقبلش مية كتير. وبرضه على حسب كمية الزبادي اللي انت حطيتيها، لو انت حاطة زبادي كتير او لبن رايب كتير كمية المية اللي انت تحطيها بتبقى اقل. انا بالنسبه لي الاتنين كيلو دقيق دول خدوا طاجن الزبادي اللي انا حطيته ده، وخدوا كمان حوالي مثلا 900 ملي ميه، مش لتر كامل ولا حاجه. طبعا يا جماعه مالكمش دعوه بمعيار الميه اللي انا بقوله خالص، انت على حسب الدقيق بتاعك قدامك انت بتحطي ميه كميه بسيطه بكميه بسيطه لحد ما تحسي ان انت خلاص ما عدتش محتاجه ميه. العجينه بتاعت الرقاق بتبقى لينه سنه وفي نفس الوقت متماسكه. تمام. شايفين انا فضلت مشغله عليها العجان لحد ما ايه اتلفت كده وبقت زي ما انتم شايفين كده. طبعا وانت بتعجني مش اول ما تلاقي العجينه اتلمت معاكي وخلاص ما عادش فيها دقيق او ميه او كده تروحي شايله ايدك منها، لا. لازم بقى ايه تشدي حيلك كده معاها وتفضلي تضربي فيها او تعجني فيها كتير لحد ما تبقى ناعمه معاكي خالص ومدملكه كده في نفسها. شايفين؟ انا عاوزاكم يا جماعه لو سمحتوا تصلوا على النبي. شايفين العجينه كده؟ هي كده ما شاء الله بقت جميله. شايفين بتشديها كده تحس ان هي زي الاستيك كده. جبت بقى طبق وحطيت فيه العجينة بتاعتي. شايفين اهي. هبدأ ان انا ايه اخرمها من النص كده علشان لما تيجي ترتفع ابقى عارفة ان هي ايه ارتاحت كويس يعني. اغطيها بكيس واحط فوقه فوطة واحطها في مكان دافي ان هي ايه ترتاح. شايفين ما شاء الله العجينة كده روعة يعني. اخدموها كويس في العجن يا جماعة. خاصة يعني لو انتوا بتعجنوا على ايديكم. بجبت بقى حتة ايه عجينة كده ومسحت بيها الصينية بتاعتي لأن الصواني دي أنا مش بستخدمها كتير يعني فكانت مركونة. هجيب رشة دقيق كده وأفرشها في الصينية وأبدأ إن أنا إيه أكور عليها إيه كور العيش بتاعتي أو الرقاق بتاعي. الكور بتبقى مثلا قد الليمونة الكبيرة وأصغر من البرتقانة شوية على حسب بقى انت عاوزة الرغيف بتاعك يبقى كبير كبري، عاوزة يبقى صغير صغري. أنا بالنسبة لي الحجم ده مناسب لأن أنا هعمل في فرن البوتاجاز وهعمل على البوتاجاز من فوق برضه، فمش محتاجة إن الكرة بتاعتي أو العجينة بتاعتي تبقى كبيرة أوي. طبعًا لازمًا يبقى جنبِك فوطة أو قماشة تغطّي بيها العجين اللي أنتِ بتعمليه. يا جماعة بنسيبه يرتاح شوية برضه بعد ما إحنا كوّرناه كده هاسيبه مثلًا يرتاح مثلًا قد 10 دقايق كده والّا حاجة.
باجيب بقى الرخامة بتاعتي، طبعًا رخامة نضيفة، بارُش شوية دقيق كده وبابدأ إن أنا أفرد الرغيفة بتاعتي زي ما أنتم شايفين كده. حاولي إن أنتِ تكبّريها شوية وأنتِ بتفرديها علشان تسهّل عليكِ في العمل في المكنة وتبقى الرغيف كده عريض وحلو. أنا هاعمل في المكنة عادي، أنتِ ما عندكيش مكنة ممكن بقى الرغيف ده تفضلي تفردي فيه لحد ما يبقى مدوّر كده ورقيق. في فرن البوتاجاز هنحط الصاج على الرف الأول من تحت، تمام، وطبعًا الفرن عالي جدًا، وبتروحي حاطة كده الرغيف بتاعِك فين، على الصاجة زي ما أنتم شايفين أنا قلبها كده، وأول ما تحسي إن هي تعرفي تحركيها بتروحي محركاها. لو أنتِ عندِك الشواية ما بتشتغلش من فوق في نفس الوقت اللي الفرن شغال فيه، ممكن تروحي قالبة الرغيف على وشه عادي. مش شرط على فكرة إن الرغيف يقِب منِّك أو يتنفخ منِّك يعني عادي، ممكن يستوي من غير ما يتنفخ، بس لو اتنفخ يبقى خير وبركة. المهم زي ما قُلت لكم كده تحسي إن هو خلاص بدأ يتحرك معاكِ في الفرن، ما تستنيش إن هو يحمر أوي من تحت عشان ما يبقاش ناشف معاكِ، وتروحي مطلعاه على طول. طبعًا باطلّع في طبق، والطبق ده مغطياه بفوطة عشان برضه العيش بتاعي يفضل آمم، طري يعني. شايفين أهو. لو أنتِ عاوزة الوش بتاعِك يحمر ممكن تروحي مطلّعاه فوق على الشبكة تحت الشواية على طول، واخد بس لون بسيط كده، منقّط بس كده أحمر، وتروحي مطلّعاه على طول. طبعًا عندي فرن غاز يا جماعة، بس أنا حبيت إن أنا أعمل لكم عادي في فرن بوتاجاز علشان اللي ما عندوش فرن غاز عادي يبقى يعرف يعمل في البيت. شايفين ما شاء الله بيتنفخ إزاي فوق عند الشواية. أنا هنا بقى جبت صاج، ورُحت عاملة قلباه على عين البوتاجاز ومشغّلة العينين اللي هُم جنب بعض. الأول كنت معلية النار، وبعد أمّا الصاج بتاعي سخن رُحت مخلية النار وسط. شايفين؟ أنا طبعًا باعمل في المكنة بتاعة العيش، باروح جايبة على المطرقة كده وحاطة الرغيف على الصاج. أول ما أحس إن هو خلاص بدأ يتحرك معايا وبدأ يعمل فقاقيع كده، باروح قالباه على وشه على طول. شايفين؟ مش بيغيب خالص. بُصّوا هو ما بياخدش حتى دقيقة، ما بياخدش وقت خالص. لو سِبتيه أكتر هينشف منِّك، خدي بالِك. أنا بالنسبة لي شايفة إن التسوية على البوتاجاز من فوق أحسن من البوتاجاز من تحت. البوتاجاز من تحت كان بينشف سِنّة، لكن ما شاء الله الصاجة اللي أنا باسوي عليها دي على البوتاجاز من فوق ما شاء الله يعني مخلية العيش بتاعي طالع طري وجميل. فجربوا برضو موضوع التسوية من فوق دي أحسن. شايفين؟ طبعا زي ما قلت لكم موضوع النفخ ده انت مش لازم ان هو يقب معاكي جامد ولا اي حاجة اهوت. اول ما يتنقط معاكي كده بتروحي شايلاه على طول، وحاطه طبعا في الطبق بتاعك تحت الفوطة علشان ما ينشفش منك برضو. ما شاء الله يا جماعة بصوا الحاجات اللي انا حطيتها دي كلها، اللبن الرايب مع السمنة مع القشطة، بجد مخلين الريحة روعة. حتى بعد ما مثلا احنا خلصنا التسوية وجينا ناكل مثلا منه او كده، بصوا بجد يعني الريحة جميلة. مش شرط ان هي تكون طالعة بس في التسوية، لا ده انت كمان وانت بتاكليها شم ريحة روعة. جربوها يا جماعة والله بالطريقة دي ان شاء الله يعجبكم يعني. وطبعا انت ممكن تعملي نص كيلو دقيق، مش شرط الاتنين كيلو، ممكن تعملي كيلو بس على حسب بقى اعداد الافراد عندك في الاسرة، وعلى حسب قدرتك انت يعني انت تقدري تعملي انا عاوزاكم يا جماعة لو سمحتوا تشجعوني وتحطوا لايك. لو تقدروا تشيروا الفيديو هيبقى كتر الف خيركم يعني. نفسي الفيديوهات بتاعتي كده تتشاف وان شاء الله نحقق الشروط يعني. بص بقى لو انت ما عندكيش صاج ألمونيوم زي اللي انا بسوي عليه ده، ممكن تستخدمي الصاج بتاع الفرن نفسه. الصاج العادي اللي هو الاسود اللي بيبقى في الفرن ده، ممكن تعملي زي ما انا عاملاه كده قلبها على وشه، وتروحي برضو معليه النار في الاول، بعد كده تهدي النار تخليها وسط وتستخدمي الصاج عادي. ممكن لو ما عندكيش الصاج برضو او الصاج بتاعك ما ينفعش انك تسوي عليه مثلا، استخدمي صينيه عادي اللي هي بتبقى مدوره الكبيره بتاع مثلا البيتزا والفطاير والحاجات دي. المهم بأي طريقة تسويه. وممكن تستخدمي مثلا طاسة، بس تكون بقى الرغيف بتاعك صغنون ويكون مدور كده تعرفي تسوي في الطاسة. تمام. وانتي بتعملي كده خدي بالك انتي مثلا وانتي بتحطي العيش على الصاج، شايفين الدقيق اللي بيتحط معاه ده بيتحروق كده وبيكون طبقة مش حلوة كده لونها اسود. ابقي نفضيه كده مثلا بفوطة ولا حاجة وانتي بتشتغلي. تمام. عارفين بقى يا جماعة، بعد ما تجربوا الوصفة ديت بطريقتي، ما عدتوش هتاكلوا عيش من بره تاني. هتعملوا على طول في البيت لانه ما بياخدش وقت كتير، وما شاء الله بنسويه على البوتاجاز من فوق يعني حتى مش محتاجة فرن ولا اي حاجة. شايفين بقى الطراوة؟ شايفين الحلاوة يا جماعة؟
ممكن تعملوا كمان سندوتشات لعيالكم مثلًا وهُم رايحين المدرسة أو الدروس أو كده، شايفين الرغيف بامسكه في إيدي إزاي، باطبّقه في إيدي ما بيحصلوش أي حاجة ولا بيتكسر ولا أي حاجة. إيه رأيكم بقى؟ حطّوا لايك حلوين واستنوني في وصفات تانية كتير، وباي باي.